La recette اللي ما نستغناش عليها في المملحات كي يجوني ضياف ولا في شهر رمضان هي ال beignets salés، يجوا بزاف شابين ومقرمشين، سمعوا لي ديك القرمشه، يجوا بنان وساهلين ماهلين. La recette هنا الاولى غادي نبداو بالحشو، غادي نديرو الدجاج، نزيدو عليه المعدنوس، نزيدو عليه التوابل والبصل مقطع نص حبه بصل، ونزيدو عليه الموطارد والمايونيز والخل، ونخلطوه ونخلوه يبات في الثلاجة ولا تخلوه au moins ساعة باش يدخله الصوالح. من بعد غادي نروح في مقلة ندير الزيت، شوية زيت، نقلي هذاك الدجاج مع البصل. كي يتخلى الدجاج تاعنا في التالي نزيد عليه مغرف ماشي معمره sauce soya، تعطيكم la couleur شابه، même البنه تعطيكم شابه، وشوية هريسه، ديروا شوية هريسه حارة ما تكتروش. بعد ما وجدت الحشو هنا غادي نروح للعجينه. عندنا زوج كيسان فرينه، مغرف خمارة، مغرف كبيرة سكر، نص كاس حليب، زوج مغارف زيت، ونلمهم بشوية ماء. هنا الماء والحليب استعملت دافي، والملح نزيده في التالي، نزيد نص مغرف صغيرة ملح، ما تكتروش الملح، نزيده في التالي ونلم العجينة تاعي وندلكها غاية. انا دلكتها في ال pétrin. من بعد نخلوها تخمر حتى يتضاعف الحجم تاعها. نكسر العجينة تاعي وغادي نروح نخدمها boulettes كيما راكم تشوفوا. درت boulettes 30 غرام، وزنتهم 30 غرام. تخدموها غاية كيما راكم تشوفوا باش يجونا lisses، خاص يكونوا lisses. وهنا غادي نديرهم في اللبن بعد في la chapelure، واللبن يعطيكم واحد القرمشه بزاف شابه. وما نجي نكمل كاع العجينة تاعي غادي تلقاهم خمروا يتضاعف الحجم تاعهم. غادي نحمي الزيت ونقليهم ونبدا نكب عليهم الزيت كيما راكم تشوفوا في المغرف باش ينتفخوا معانا كيما راكم تشوفوا. من بعد غادي نروح للمونتاج تاع les salés تاوعنا، نحل les beignets تاوعي كيما راكم تشوفوا. شوفوا كي جاو خفاف وبنان. نحلهم ونعاود نعمرهم بالحشو. هنا درت سلاطه، درت داك الحشو تاعي ودرت الفرماج وبلعتهم بال cure-dent كيما راكم تشوفوا، وها هو التقديم تاعهم.